فليم يا غليم. So I don't know how to say this, but we've been dating for almost a year now, and so I don't want to put any pressure on you. Look, Sarah, just say it. I think I'm in love with you. Sarah, I think I'm in love with you. Those are looking for. اليوم اقوم والبس ملابسي افرش اسناني وافكر بناسي وانا في هذا الكفار. ما تعرف الكفار؟ تعال اعطيك الاخبار. امشي في الشارع قلبي ابيض صافي، شفت كافر من بعيد مع اخوه الجديد، مريت من جنبه عطاني ابتسامه، اعطيت انسحابه وقف مكانه. المسكين كان يحسبني مجرد عابر سبيل. ولا ترحم رجال ولا ترحم حريم ولا تصير بهاية زي الاسكريم. مرة شفت مزر شرير يعطي تفاح الحريم، قلت اسمع يا كافر يا صغير لا تسوي كريم، خدت التفاحة تفلت التفاحة، طز بالقفاع طز بالقفاع طز بالقفاع طز طز بالقفاع. طز بأم الكفار، طز بأم الكفار، طز بأم الكفار، طز بأم الكفار. رحت لحفلة مسبح لقيت فيها كفار كثيرين، زاد فصخي يمين يسار فوق تحت، شرب دخان وشي شرب دخان وشي خان وشي من تحت تحت. قلبي وقف اعصابي شدت، قلت لازم اسوي شي، شديت نفسي وغيرت كل شي. بس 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 بالكفار، خاف الكفار. مرة جاني واحد معصب حاكم يصارخ ينابه قاعد يكابر، زغل بوجهه. ايش المسخرة هذه؟ ايش قاعد تسوون انتم؟ ترى انت هنا ما تمثل نفسك بس، انت تمثل اهلك ووطنك. ما شوه سمعتنا الا انتم. بعدين يا اخي اذا انت من جد تحس ان اللي قاعد يسوونه غلط، يا اخي تعلهم باسلوب، مو تجيهم وتكلمهم وتنتقدهم كأن انت بمرتبة اعلى منهم انهم الضايعين. صدقني لو سويت هذول الكفار الوضع قرف صار، يدخلون حمامات ما في اي رشاشات. قال ايش؟ قال استعمل مناديل من غير مويه ولا اي تغسيل. حرقهم بالمناديل. طز بأم الكفار، طز بأم الكفار، طز بأم الكفار، طز بأم الكفار. عندهم ناس كثار يركضون بعضلات مكبار، يجذبون كل اللي حولهم في الخار.
قدام امه. بأم الكفار يا نبي. سب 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 سبسكرايب يا غليم.